البرلمانيين هم أساس الطلايب وأساس الفتن في العراق وأساس التقشف وأساس العطالة بطالة، والأساس هم اللي سقطوا الدولة. فإحنا نرجو من الناس الخيرة والناس المشاهدين والمواطنين العراقيين الغيار الأصليين أن يمسحون هاي الطائفة مال هذول البرلمان. جدي حنش هم اعتصم بس ما سوى بالشعب هيك. يعني هسه بشرفك انا واحد من الناس باني لي بيت بيه سقف، بيش اسقفه بعباية المرح، اذا شغل ماكو منين اجيب؟ ابوك اروح ابوك ذبوني بالسجن، ها اخوك زين ابوك زين، على ما تطلع هم يراد لك فد 20 30 شده، زين منين تجيبهن يا بعد خالك؟ تروح تجدد من السماء وعندنا كلنا ناشر جفوفي، شو بس مطر كل شيء ماكو. فالحاصل ما سووا الفساد. والاعتصام بالسابق كان جدي من يعتصم 8 سنوات جرة واحدة، يقعد بكوخ واحدة، ينعزل بالصحراء، لا يشوف ناس ولا الناس تشوفه، لا ياكل لا يشرب ولا بس الهواء يتنفسه ويطلع بس خشمه هيك شلون الرفش بالماي، يطلع بس خشمه يعتصم جد. هاي اعتصامه، بس ما اذى واحد وما واحد لحد الان قال حنش هيك وحنش. اقصد نتائج مو نتيجة. كان يعتصم، هو كان يعتصم على الدول كلها، مو بس على العراق، على الدول كلها يعتصم، ولا اعتصم جد الدول كلها تقعد بطاله. فشلون هو لعب؟ هو لا كان ابو بوش، لان هو توفى سنة 22 للهجرة جدي، يعني كبير عمره 3600 سنة تقريبا. اي ف يعني ما نقدر نعبر ازيد من هاي الطاقة، لان نخاف نعبر ازيد يقول لك المشاهدين يقول لك هذا يكذب مثلا وعنده اراء كثيرة ويدخل بالاسلوبات ويدخل بالديكورات، فما نقدر يعني نعبر ازيد من هذا الشيء. مع تحيات امانه حنيش وي الله ربكم.